كاين بنادم هنايا، والله العظيم بنادم هنا كيتخلص ديك ايوره ديال 1000 اورو وشي حاجه، والله العظيم ما كيخدموا. صافي، كيشدوا هذيك الايوره ديال الشهر ديالو، يا اسطى بارك عليه كاع. الا كان كيمشي يدفع الملف ديالو واحد ال oficina ديال الخدمه، كيعيطوا ليه على حساب خدمه، الوراقي كيعطيهم كيعطي شي واحد اخر حراق وشي حاجة كيخدم، هو ما كيبغيش يخدم، كيشد هذيك الايوده، صافي بارك عليه، باغي شي يخدم، فهمتي؟ باغي يدير شي فابور. يعني كاين هذا الشيء. بالنسبة بنادم جا جداد، هو كتكمل 3 سنين ديالك ولا عامين ديالك، بعدا كتولي تشد عندك 600 الاورو ديال الكرا وديال الماكلة ديالك، تكري لك وتاكل بها، الترخيطه ديال الماكله، قفة ديال الماكله، تعلمتي الدبلومات، تعلمتي اللغه، بزاف د الحوايج. ماشي تجيش خدمت عند العرب باش يتكرفسوا عليك. كاين اللي ما يبغيش يخلصك، كاين يعطيك نص الثمن، كاين عاد طيح معاه في المشاكل على الخلاص، كل واحد وكيفاش، فهمتوا؟